الفيديو ده ما كنتش متوقع ان انا اصوره يوم في الايام يوم من الايام، يعني ما كنتش متوقع ان فعلا هتكلم في الموضوع ده او هيحصل حوار في حاجه زي كده. فكرة يا اخواتي، دلوقتي انا هدخل اولى ثانوي، فطبعا والدي مصر ان انا اصفي الحمام. الحقيقة انا متعلق بالحمام لحد دلوقتي، يعني متعلق بيهم اوي، لسه لحد دلوقتي مش جاي معايا ان انا ابيع الحمام او افرط فيه بالساهل كده. لو حد فيكم عنده اقتراح حل المشكلة او فكرة كويسة على الموضوع، اكتبها لي في تعليق تحت. متنساش لايك للفيديو عشان يوصل لكله. الحمد لله تمينا 400 مشترك، وسلام.